فإن اللوم إغراء، وداوني بالتي كانت هي الداء. شنو عجمي؟ تمشى تدور هنا نكد عجمي، تو شبدة تقرد علي. خليني عاد عملي كيف تمرر هيك. سيبني على الرخاء، سيبني خليني نفطق مواهبي، سيبني عاد ما استدعيت خوك بحذاك للدار. ما تبداش تزدم في العرض، خلي خوك يفطق مواهبه. حب خويا انا في شيخ، نحب مشهد، نحب نعطيها شعر. من باع فلسطين؟ من باع فلسطين سوى اعدائك يا وطني؟ اللي سيب عليك مهر الرويق هذا، سيبها فلسطين يا عجمي، ما تطلعليش الدم. ايش بك تفددني طوعات؟ شنو؟ ايش دخلت فيها؟ شكون باع فلسطين ولا شنو فلسطين؟ انت ايش دخلك؟ ما نسالوش على فلسطين. ما تلش. من باع فلسطين يا رقار؟ خلود يا عجمي، ليك نلقى في روحي بيعة، والله ان نبيع. دبر خولك بيعة. بس. يزيد عاد يا عجمي، تزيد عاد خلينا. يزيد يا عجمي ولا لتو. انا عليك انت، خاف عليك انت، تروح نش على بكري يا رخا. عجب النقار يروح يا عجمي. ورانا انت ها؟ ضربك عاد. الله يهديك يا عجمي. انت مش يشروك تبيع في روحك. انت مو بيك يا رخا علاش تجيب صوم. النقار يحب يبيع روحه. قوي الشراب يا عجمي. لقى مريقل. تعرفني انا نحبك انا الحاجه المريقل. يا عجمي. ودك كان بالمريقل. يا عجمي بيناتنا. ما بعتنيش انت زعما. ها؟ لقى. بدي تغلط. اش بيك يا عجمي؟ هذا جيبني للدار بس سمعني كلام. يا عجمي اللي ما خليهاش في قلبي. انا قلت لك يا عجمي. انا بعدك. هو قالوا لي. يقعد يا عجمي، قلت لك اقعد. لا وراح. شنو عجمي عاد تو شنو نلعب عاد؟ يقعد يا عجمي والله ما تقعد. جايبني بس سمعني كلام. يقعد يا عجمي. لا تعرف العجمي راجل. نعم صاحبي راجل. ورحمة أمك فوز فستها. يا عجمي خير ناخذ على بعضنا، ناخذ علي يا عجمي. طيب عاد. والله نفدك، والله تحب نفدك. هاي شد لك الطلب، شد لك الطلب، شد مع عند خوك. أنا كان حبيت نبيع، راني بعتك كعبة شراب. اعطوني فيك كعبة شراب، والله لا حبيت نبيعك. نعرفك ما تعملهاش. نعرفك وليدها. تعرفني راجل من اول الدنيا. نعرفك راجل من اول الدنيا، عندك التوقيت أم عيني راجل. نقول حق حتى على روحي. أنا ما نسوقتش معاك يا نقار. هيا صب دوزتك سايب علينا من الحس، خلينا نحط شوي فن. هاي يا سيدي. إيه. أربوخ نقص يا رقاب، تدخل الزاوية على غفلة. نقص شني؟ نقص تدخل الزاوية على غفلة. احترم روحك يا عجمي، شنو واحد تقول فيه هذا؟ شو يا اخي بلعت؟ ما تخافش من المرأة. ليه خاف من المرأة؟ انت ذيك حد نيتك انت ولا ايش بيك تو؟ بالله الزاوية تحل فمهم عيني وراس ميمتي بخاطر بارك عنك وشلت الهولة. ما الحكاية هذه؟ عليك بالله ترى ما تخافش منها؟ ودي هذا حد ايش بيك؟ ليه خاف من المرأة؟ ما تخاف ومن زاو زاد؟ عندي بس راجل مال. ما ايش قلت لك؟ انا قلت لك تدخلش على الغفله تلقى انا. لا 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 مش خذها معلومه على اخوك النقار. قال لي ني راني مشوم قروب حيتوب مع المراه، ما نرحمش راني. المراه كي تاخذها يد من اول ليله تسكها ترفاق به، تخلي لها اماره. وتذكرني كيفاش سيطرت على المراه. والله العظيم لعب هو لعب. انا تعرف يا نقار اكتشفت انه الحريه والمراه ما يتقابلوش مع بعض. المراه هي عدوة الحرية والحرية عدوة المراه. لا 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 يا اخوي انا لا. الحرية والمراه ما يتقابلوش مع بعض. لا يا اخوي انا مع زاهو مريقل 10 على 10 بحريتي كالملا. راني عندي زهرة عندي انت ما تعرف ليش. عجب ما تتنفسش معاك زاهو. زاهو تتنفس معيني. عاد الوين نلعب ولا نلعب عاد هني طبعا. نورمال ما عادك تدخل هاك على الغفلة. زاهو بتحل فمهم عيني. والله يعطيك الصحة. وراسك يا عجمي. الا ما نتل لها الطابق وخلي لها الطابق. يعطيك الصحة. لا عجبت. ايش تم يا عجمي عجب ما تم؟ شكون هذيك ام الزهو جاية؟ زهو؟ وين زهو؟ ايش بيك عاد؟ وين؟ يدق على عاد. تم فدك معاك يا عجمي. ما صحش ما تخافش منها. بالحرام السكرة تعرف. ايش بيك تمجعت؟ تو قلت لي طابق ونحي لها طابق. يا ودي نحسبها حاكم الدم ولا حاجة.
حاقد صاد من الدار بتاعك. ودي جاو راهي ماهيش هني. والله ربي. جاو ماهيش هني. ما هو اسمع باش نبدو واضحين، راهو ساعات الراجل يطيح ويخاف من المرأة. شو ما يخافش الراجل من المرأة. يخاف من المرأة. ودي هني تربيت هكاكا. والله يعطيك الصحة والله التربية. ودي بابا يخذي 4 نسية. وقت يدخل للدار ويزهر قصيد الكل تفرد كلمة عيد. انا تعب حقه صح. اي انا الزهر اخذتها على باباي. لا ساعات انت عندك زهره ساعات الناس ما فهمت. لا بلا حتى انا عندي الحق زهره اللي هي انت عندك زهره. نزهر حتى انا في الدار نزهر. على شكون تزهر؟ نزهر في الدار عجب. والله العظيم وقت نزهر على المراه بوي هذه زهره. يا ودي عطروس هذا شبيه هكا تذهل للدار تخوف. ما رقاش تزهر يا ودي. اي هكاك هكا اسمعني يا عجب يا اخي انت معرس. والله يصير هنا الامه على ردتها ظهر فيك بلعت يا عجب. والله يظهر لي تو انت دخلتي منها وحديث نسيت هذا. اسمعني انت راه مش كنت تخاف من زهو. انا نقول لك حاجه راهي زهو يحب لها 3 ايام بتجي هاي خاص الموضوع. ما باش نعرف باش نعرف انا. لا دوست يا رقاب دوست ترابط بر راسي بر صحه مش فيه بر. ايش عندها يا زهو 3 ايام يا ولدي؟ مشات لدار جدها مريض يقطروا له. الله ياكل راسها. خل تعدي غديك على الاقل جمع جمعتين خلي الواحد يتنعم بالحريه. والله والله الحريه ما احسش بالحريه. انا عشت عمري كامل موت على الحريه. انا نحب الحريه. لا اما اخي المراه مش ساخن المراه علاش نحبها روحي عازم قيدك وكذا سيرو تولي تتحق ضر وتولي عنف وتولي كذا. لا يا عجمي نعرف لي اللي يضرب في مرت انا يقول لك. يا عجمي اسمعني تحب نحكي بصراحه هو موضوع وتجبد. العنف لابد منها. لا عنف مع المراه لا ما يجيش بصراحه. ما يجيش رجله. ني المرأة ما تسمعش كلامي عن كوش هنسلهولها. ما لعبش ني. ما غلطوش يا رقار. هذا يا ريت يولي عنف وكذا ماش بتاع رجولية. يود. أنا زاو ني مطتر لها. ريت ني مطتر لها. يا هكا. تطلع عن كوش هنسلهولها. وذي تاكل التريحة. تلا معينية ما تعرفني وش ني. عجب. والله الله يرحمها. موش عنف هذا. وقلة رجولية. خالواد. يود عارف شنو. أنت تحب الحق دار فيك تتفرج على التلفز. يا ودي خلاتكم كانت تلافت. ما طيح لقيمة الراجل وكرامته ودلوه. كانت تلافت. يا ودي الراجل يقدم عنده الزهر وعنده قوة. اللعب لا. قال لها والله العظيم. المرأة تعطيها حريتها. انت واللي تخوف انت داعشي يا الاخوان. اي هذا كهو. اللي تقول الحق. اللي يكلم يقول الحق تاي واللي داعشي. ملة السيام تعملوا فيها. كامل دوستك كامل. المهم ما تجيش يا زاو طمنتني خا جدة. هذه ما تجيش في جدة ذكرها بعد 3 ايام. برا سيدي. قوي يا عجب شرابك وخرني. عادي بالبصل قوي لا شيء. الله يبغى هذا هو الشراب نتاعنا. قوي عادي بالبصل شد البصل. طلعتك الواحد للكول يا عجب اللي يقطيني تقضيش علينا. عادي بالبصل واحدة. انت ما تزربش باش تزرب واحدة. مش واحدة. انا قاعدين نسيس وراه. اشرب فيسع كمل. ترجعش للكورونا فيسع. كورونا. شو على قطة بالكورونا تشط على روحها الكورونا. كورونا شنو يا لقاء؟ على زهو مرتي ماني سماها الكورونا. والله نكتها كانت القعدة يا عجب. صارت خايف من الكورونا ولا خايف من زهو؟ أنا ما خافك يا عجب. أما أنت نكتها هاي زهو مررتها. هاي كب عاد فيسع كب. اسمعني. أخوي. عندك تواليت هنا؟ لا عايشين ما غير تواليت. طيب هذا سؤال يا عجمي. لا قصدي وين التواليت منه ولا منه خلص. برا منه يا عجمي برا. خلنا نمشي. برا فيسع كمل دوزتك. برا. لحظة أنا قهر. استاذ راح. يا مكعبر أنت يا وحيد. برا يا عجمي. برا هربت يا قهر. برا ما نعرفش شيء فن برا. التواليت منه قلت لي منين؟ منين؟ امشي منه ودور على اليسار. انفخ يا قط ستار خليتها من راسك خليتها لا قدر الله تجي زهو تعبه ما توزعش يا كعبه ما توزعش تعليها كاكا فلوس حارم على ما لها ستار الله برا قاعد الطرف برا سيب يا عجمي يا عجمي يوه
بر بالله برا برا قام حط شويه فن شو بلا هذا تيجي تروح برا اضرب بقى تريني اضرب اهي شاورك زغرت الله يرحمك يا جد زهو يا حليلي واش فكرك بحبيبك يا طفلة أم هلل أم هلل أقعوا يا نقار شيب يا ألعب يا فار أنا فار يا زهو ما تفهميش بالغلط يا زهو ما مشيش مخك للبعيد هكا هو عامل لي وليمه هني في الدار سكيت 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 كلمه ليه يا زهو راه الشيطان يلعب لك في مخك حرام عليك راه حرام عليك شيطان ما شيطان كان انت هبت عامل لمه كعبه قازوز نجم نشربوا فيها كعبه قازوز كعبه قازوز تعدي فيها بالبصل والبيت ريحتها ناكنك الشيفه عجب باهي باهي يا زهو شبيك انت مش جدك مش مريض غادي يا اخي شبيك شنو الحس هذا شنو الحس صبح ليش والله لا يا مراه زاه والله يا راجل هذا الفن قال حط الفن حط اسكت غني احفظ رفس انا بقى احفظ يا العجم يحفظ طب شنو نتاعك الناس نسيت احفظ اخي انا عندي رجال عندي راجل في الدار الله عندك راجل ونص يا زاه اختي زاه ماليش اختك اختك زاه اختي على ما جدك جدك لاباس اقلب منظرك اش تعمل هنا والله جدك مات قسما بالله حرقت على الشاشة الله يرحمه على روسنا يا عجمي كيف طال ما صار شيء زو طال لمبك كان يتحرك فيك واحد الا ما نقول فهموه يا عجمي يدك الا ما نطلب لكم الحاكم الا ما نمدكم طاو نطلب الحاكم يا عجمي الزهو انت فتحينا زهو الا ما نطلب شد كعبتك يا عجمي برا وحشد كعبتك برا وحاج انها مرة شيء نجينا القرنية بابا يوم في الدار حد شيء والله يا كاسة قعدت ما سمى شيء بس خليتك يا عجمي حد خالي خالي يا زهو عطا نقول الا ما تدوركم الكعبة وكان يا زهو ما سمى شيء الا ما تهز فيها هو قدام لما عليك الجيران يجي يا عجمي يا زهو عجب زهو طول هذا حديد زهو ايش بيك زهو الدار عامل هيني هني شنكة في شانتي هني عامل هيني برا عمل قاعدة في الدار مرمي بدكم قلتيه يا الحاكم من هني مرمتين حفاية واجي هذا عنزل عليه تسخرني فتلك عليه قطع نقولك هل جيه ما تلبش الحاكم ميه يا نقا كما تخرجش انت والعزمي بفيحتك هني من حومة واجي هذا عنزل عليه يا خامش يا مصر يا عافر يا ناس بارك الله فيك هذا بارك الله فيك زيد انت رخيصا زيد بارك الله فيك عمرك ما تترفع بارك بارك الله فيك هذا نقار ازهر عليها ازهر انت ازهر انت ازهر عليها ما فيكش عليك اضاي ما فيش دويك يا زهو لا تفكر باش تحبس وباش تخليني بدارك يا زهو نخرج نطلع على جدي بريم وانت تجيب لي العجم الناتن ورحمة جدك يا زهو ورحمة جدك راك فاهمه بالغلط يا زهو فالشعب يا زهو يا زهو غابلتي انا مزايح بارك الله فيك يا زهو يا خيفا دابت معناها دابت الكل رجال الحومة طو كيفك هني كان انت السوقيات في حين بارك الله فيك يا زهو بارك الله فيك يا معفن بارك الله فيك يا زهو عايش تكسوف كيفك ما تحش ما تقدرش مرتك ما عندكش حرمة في الدار يا زهو بارك الله فيك مرة جاي جيب لي جيش هني هكا واحمد جدك يزهر عليها تقول تسخسخ فيك اخر حاجة نقول لك حال بعد ما نضحك الا ما نلم حواجي نهز الدر ونمشي الدار يا زهو يا زهو يديك ربي يا زهو انا قار ازهر مش قلت لي نزهر نزهر عليها انت ايه مش نزهر عليها هذه في تفاح زهرين هذه تسخسخ فيك انت يا ودي ما يتسخسخ فيك يا زهو صلي على النبي عايش اختي يا زهو فمك تسكر انت فمك تسكر تفهم فيا ولا ايه؟ يا نعم جيتك الدار جايني تسكر هني في دارك جاي الدار مو لاباس جاي الدار مو لاباس الحاكم وفيها معاه والله لا تحشمها مسقتك راجل كيف وش النزاله نتاعك والبلاد بارك الله فيك يا زهو بارك الله فيك جيني هو للدار بارك الله فيك الخامس للدار خامس مانيش خامس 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 اسكي والله خامس ناتن زاد استدعيتك تو تسخسخ فيك يعني استدعيتك
ليه بعدني تدعم مسخين كيف كنت والله العظيم تسقتلها مش قلت نصرف في عيني ولا ايه عادي ومرتي تسخسخ في نسخسخ في بعض شو مدخلك انت يزهر مش قلت نزهر نزهر يعني قلت العديد نزهر على مرتي هذا اخر طلعه تو انا بقى نزهر ولا ازول هاي نزهر وانا هون مره نزهر ولا ازول زهر اسمعني قول بس غير ما حبش تعرض تو قول ندير عليه مش اسمعني يا زهر آه. سكتنا لك والله حطحنا انا ما نقول وراك انا مانيش مسخ وراجلك صاحب أي. تحب نزهر عليك اظهر يا عجل اظهر اه